مرحبا بكم في قناة معاني الأسماء. هناك الكثير من الأسماء الرنانة والفريدة من نوعها، والتي شاع تداولها في الآونة الأخيرة باعتبارها من الأسماء الحديثة والجديدة. ابقوا معنا لتتعرفوا على معنى وصفات هذا الاسم. معنى اسم فلة. فلة اسم علم مؤنث من أصل عربي، وقد جاء على صيغة المفرد جمعها فل، والفل هو اسم نوع من زهور الياسمين من الفصيلة الزنبقية، زهره أبيض ناصع ذو رائحة فواحة. وأما الفلة بفتح الفاء فهو الكسر في حد السيف، والفلة بكسر الفاء فهي سدادة القارورة المصنوعة من الفلين، والأرض التي لا نبات فيها وما رق من الشعر. صفات حاملة هذا الاسم: إنسانة فخورة جدا بنفسها وثقتها كبيرة وليست بالخجولة، وتحب الشهرة وتطمح لها، لديها عاطفة كبيرة وتشفق على من تحب وتساعد من يحتاج المساعدة، تتحلى بنوع من الرزانة والتعقل والشجاعة والإصرار على تحقيق أهدافها، تفتخر بكل ما تملك وما تحقق من إنجازات في حياتها، تملك حدسا عاليا أو ما يسمى بالحاسة السادسة، لديها اهتمام واضح بالجوانب الأدبية والفنية. هل تجد أن هذه الصفات تتوافق مع من يحمل اسم فلة؟ ما هو الاسم الذي ترغب أن نكتب عنه في المرة القادمة؟ شاركنا بتعليقك. لا تنسى الاشتراك معنا في القناة ليصلك كل جديد، وشكرا على المتابعة.